TWNFM 91.2. بالكاوب. أنا امرأة حلوة وبزيانة، في إحساسي فنانة حنينة، وقديش ما كلتي بنينة، يقولوا عليا كلام عسل، والكل مشكل نلقى الحل. نحب اللي يحبني، ونحب زادة اللي ما يحبني، باش يحبني يا يحبني. أنا نلبس على قدي وعلى قد قياسي، نمد يدي لا نغزر الفوق ولا نطمع، باللي عندي نقنع وروحي نمتع. نحلم ومسيرها نهار تتحقق الأحلام، وما نخليها جرد ملام. نتحدى اللي فيها يتصدى، وعلى المصاعب نتعدى، يقولوا عليا مش عادية، تتمنى في الدنيا وردية، تحسب لحياة مثالية، وشكوني أصلا هي؟ دي كائن ضعيف وفي بدن ظريف، عقلها على قده وتفكيرها الزمان مسيره يهدو. أنا اللي نحلم ونزيد نحلم، وربي وحده بالنية يعلم. نحلم ببلاد سالمة، بالمحبة والأمن غانمة، نحلم بعقلية جديدة تكون على حاضرنا بعيدة، عقلية على أساس صحيح، ونستعرف المحبة مليح، لا عاد تخالف ضمير ولا ترضى مضرة الغير. أنا اللي حرة ومجدية، بنت ريف نزرع ونحصد بيدية، أقوية كريمة ونعطي للعشرة والجيرة القيمة، وبنت مدينة مسؤولة، مدهون عليا عائلتي وولادي، حتى كي نبدأ مشغولة ديما في العالي النفسية، عايشة الحرية، أما نعرف الحدود وعقلي في خياراتي يقود، نشوف في روحي ديما كبيرة حتى كان عليا سيرة، عقلي واعي وديني في أخلاق راعي، نحترم الغير نقدر الكبير، ونسمع إيش يقول صغير. أنا المناضلة المرأة الفاضلة، اللي بلاد نعزها ونفديها، وكان الزم روحي نعطيها، نعيش باش نرضي والدي ونفرح عائلتي نور عيني، كلمتي نقولها وعلى حقي ما نسكت، والقهرة في قلبي ما نكبت. أنا هي بنت تونس لبية، واللي بيها وفيها نقعد ديما قوية. أنا المرأة التونسية.